un échantillon كبير ديال الفساد، حيت انا اللي تهضموا لي حقوقي، حيت انا اللي ما شفتش قاضي التحقيق اكثر من مرة 20 دقيقة، حيت انا اللي قاضي التحقيق حط ليا معلومة خاطئه اللي sur la base ديال هاد المعلومة دار ليا المتابعة، حيت انا اللي الحكم ديالي ما فيهش تعليل. انا اللي خصني نجيب 10 ديال المحامين، ماشي الطرف المشتكي اللي خصو يجيب 3 ديال النقباء ومحامي. Donc جيبوا لي 30 محامي، 30 الف محامي، قسما بالله. و les audiences sont publiques، محلولين الجلسات، يقدر اي واحد يجي يشوف. كنكون واقفة وهازه راسي وما مخلوعاش وما معايا حد وما خالعني حد وما دهشني حد وما غنحني راسي لحد. Donc voilà la malchance، سوء الحظ اللي عند هاد العدو ديالي، العدو ديال هاد المشكاره، son pire ennemi c'est ma force mentale. الحمد لله j'ai une force mentale، الحمد لله، الحمد لله. J'ai une force de caractère aussi. Il faut plus que ça باش تهدمني، باش تحطمني، وما يمكنش تحطمني، ما يمكنش تحطمني. Je pense que اخيب واكفس احساس يقدر يحس به شي واحد هو الظلم كنعيشو، الحقره كنعيشها، الغدر كنعيشو، مهم، والاحساس بالالم هو اللي كنعيش. شنو نقول لكم، الاحاسيس الخايبة كاملين كنعيشهم دابا، ولكن لن استسلم ابدا. كما قلت لكم داك الخطرة في واحد la story، كان من السهل والسهل جدا كوراني j'aurais évité هاد المشاكل كاملين، كوراني عايشه حياتي، وكنت عايشه حياتي مزيان الحمد لله، حيت داكشي بنيتو بشوية بشوية وصلت لل niveau اللي j'ai récolté ce que j'ai semé. من جد وجد ومن زرع حصد. انا حصدت الثمن ديال خدمتي وديال قرايتي وديال المثابرة ديالي وديال المعقول ديالي. كنت عايشه مزيان، كان يمكن ليا هادي عام دابا وانا كنتكرفص في المحاكم وفي الكوميساريات وكنتعذب وكنشوف حياتي كتخرب. كان يمكن ليا نكون مسافره، كون راني دوزت هاد 2 سيمانات هادي في قطر، كون راني مسافره، كون راني كندخل غير كنعس مهنيه، كون راني كنمشي ندوز mes vacances، كون راني بحال الناس، هاني في عرس، هاني في عراضه، هاني في قصاره، هاني في je sais pas، الحياة العاديه، les petites joies اللي ما كتردوش ليهم البال نتوما دابا، اللي كتعيشوهم كل نهار، اللي كيجيوكم عاديين، هي تخرج لل restaurant مع صاحبك ولا صاحبتك ولا تمشي تشرب قهوة ولا دوز un week-end. انا ما كنعيشهمش. انا حياتي دابا limitée مع هاد ال dossier. و كما قلت داك الخطرة، كنت قلتها في اول لقاء درتو من مور الحكم، كنت قلت لواحد الصحفي، قلت ليه راه واخا ما نبقى لاقيه ما ناكل، واخا نعيش بالخبز والزيت، غادي نبقى كنتحارب وغادي نبقى كنغوت وغادي نبقى كندافع على راسي وغادي نبقى مقابله غير هاد ال dossier. وهادشي اللي طرا. كما قلت، حنا دابا c'est la faillite، c'est الافلاس total، c'est صافي، صافي. كتوصل لواحد l'étape كتبدا تقول الله يفكها من عنده، صافي، mes économies مشاو، داكشي اللي جمعت مشى. راه كما قلت لكم مشى في هذاك le projet اللي درت، زعما داكشي اللي جمعت حياتي كاملة مشى في المحامين. من بعد راه تقاد الجهد، donc طلبت المساعدة ديالكم من المحامين، وما غاديش نشكركم حيت ما عرفتش كيفاش غادي نشكركم، باش من كلمة غادي نستعمل باش نشكركم. Vraiment يخونني التعبير، je sais pas comment vous remercier. مشاو في سير واجي، مشاو في بزاف الحوايج، مشاو باش تاكل وتشرب، مشاو. Donc دابا صافي وصلنا لل finish. ديك الساعات ملي كتوصل une situation اللي بقى عندك ما دير، كترجع باللور وكتسنى الفرج من عند الله. Bien sûr الحمد لله j'ai mon diplôme، نقدر غدا نمشي نقري في اي مدرسه ولا هذا، ولكن راك عرفتي راه الخدمة ماشي جالسة كتسناك، وثانيا انت الدماغ ما كاينش. Bref، هذه غير parenthèse حليتها. Donc شدينا هاد المذكرة العجيبه، شنو كنلقاو بعدا؟ اول حاجه، ما غاديش ندخل في التفاصيل، اول حاجة c'est que التهم كيتبدلوا. ما عرفتش انا واش هاد الناس عندهم تهم à la carte يقدروا يبدلوهم فوق ما بغاو ويزوقوهم ويقادوهم. المهم دابا كاين تهم اللي تبدلوا، يمكن السيمانة الجاية مور الجلسة نقدر ندخل في التفاصيل. وكاين واحد العجب اللي ما يمكنش هنايا في الاخر، هاد الناس هادو تلتمس رفع التعويض، ما عجبهمش التعويض ديال 450 الف درهم، بغاو يرفعوه ل2 ديال المليار، 20 مليون ديال الدرهم. ماشي مشكل، عندك الحق تطلب التعويض اللي بغيتي، encore faut-il que tu prouves هاد الضرر بان هاد السيدة دات لك 2 مليار. كيفاش؟ Normalement شفرات هاد السيده، راه خصك تجيب les preuves انها شفرات لك و la somme شحال شفرات لك. ما عندك لاش تجيب لا 6000 نقيب لا تطلب تاجيلات 600 مره، d'accord؟ Donc 2 مليار، prouve-nous que شفرنا لك 2 مليار وغادي نعوضوها لك. ولكن الغريب هو ان هاد الناس يطالبون برفع العقوبة الحبسيه. ما بغاوش هما 15 شهر، ما عجباتهمش. انا je قولوا لي نتوما الا كاينين شي محامين كيشوفوا هاد la vidéo، ولا كاينين شي ناس كيفهموا في القانون اللي كيشوفوا هاد la vidéo، ولا قارين القانون. انا بعدا بمعلوماتي البسيطة كنعرف بان ما يمكنش محامي، ما يمكنش طرف مدني، ما يمكنش جهة مشتكيه طالب برفع عقوبه حبسيه. حيت دابا انت مثلا X دعاني انا، قال لك راني شفرت ليه، هو كيطالب بالتعويض على داكشي اللي شفرت ليه. هو ماشي سوقو واش غنشد انا شهرين ولا 10 شهور ولا 10 سنين ولا 70 عام. شنو زادك انت في حياتك؟ شنو نقص لك في حياتك؟ انا ما عمرني ما شفت شي واحد كيطالب برفع العقوبة الحبسيه. ها نتوما شفتوها، وهادشي ça doit pas vous choquer، حيت العجب كامل اللي ما عمركم شفتوه في حياتكم غتكونوا شفتوه في هذه القضية ديال غيثه بناني. Donc الناس باغيين يزيدوا في العقوبة الحبسيه وتحديد الاكراه البدني في الاقصى. Donc voilà، انا بالسذاجه ديالي كنت دائما، وحق الله العظيم دائما اللي جبد معايا هذا le sujet هذا كنقول ليه لا، هذاك المشكل راه ما عنده زعما ما عنده غرض نمشي للحبس. Je suis sûre que ما باغيش يصيفطني للحبس، مازال بليده، مازال مكلخه. كنقول راه هذا السيد باغي، الغرض ديالو هو انه تكون عندي مهم غير ادانة شنو ما كان، واخا غير شهر ب sursis ولا درهم ديال التعويض، مهم داكشي غادي يسقط ليا التعويضات ديالي. فاذا بي اتفاجئ انه لا، هذا السيد هذا باغيني نمشي للحبس، باغيني نمشي للحبس. راه كسرت لهم كضحك. هذا السيد باغيني نمشي للحبس، وتا ديك 15 شهر ديال الحبس ما عجباتوش. ما عرفتش شحال خاصو اقصى العقوبات، je pense راه 5 سنين، je pense، ما عرفتش. الفصل 549 ما عقلتش واش فيه، je pense c'est 5. هذا هو اللي كيقول لا، هذا هو اللي ما كيحنيش الراس، هذا هو اللي كيبقى صامد ضد واحد حقار وضد واحد ظالم وضد واحد جاهل وضد واحد طاغي وضد واحد عنده عقده نفسيه، حيت هادشي داخل فيه كوني مراة، ما يمكنش مراة تغلب راجل، وداخل فيه كوني انا موظفة وهو المشغل ديالي، وداخل فيه انني ما قبلتش ندير البيعه، نقول الله يبارك في عمر سيدي، وانني ما قبلتش ان يتعدى على les salariés، وما قبلتش ان نسكت على التخلويض، وما قبلتش انني نسكت على الشفرة، وما قبلتش انني نسكت على التحرش، وما قبلتش انني نسكت على بزاف ديال الحوايج. Donc voilà، donc لهذه الاسباب نطالب برفع التعويض ورفع العقوبة الحبسيه، وجايبين جيش ديال النقباء والمحامين. هذا ما كان. Donc الجلسة تاجلت ل 21 ديسمبر، وحتى التاجيل كما قلت لكم راه حرب الاعصاب، ماشي مشكل، هادشي اللي كاين. Donc 21 هو الاربعاء الجاي ان شاء الله. كما كتشوفوا هاد القضية بدات كتاخذ واحد ابعاد، المهم كل نهار كاين الجديد، كل نهار داكشي كيزيد، القضية كتزيد تكبر. محتاجه مازال الدعم ديالكم، محتاجه مازال المساندة ديالكم، محتاجه مازال ال partage ديالكم، حيت هادشي ولا كبير ومشى بعيد بزاف. زيدوا ساندوني. كما قلت لكم هذه والله قسما بالله وحياه ولدي ما كنعتبرها قضية غيثه بناني. قلت لكم انا حتى شي حاجة ما كتخلعني. شنو غادي يطرا؟ غادي نمشي ندوز هذا الحبس وغادي نخرج، so what؟ ومن بعد غادي ندوزو، غادي تكون expérience. انا هكا عايشه، كنشوف الحاجة positive في اي حاجه. المهم كنتقاتل، كندير اللي عليا والكمال لله. ومنين كندير داكشي كامل اللي عليا كنرجع باللور وكنقول ربي اللي غادي هو اللي غادي يقرر في الاخر. كنتقاتل، حياتي تدمرات، مستقبلي ضاع، صحتي مشات، فلوسي مشاو، خدمتي مشات، داكشي كله اللي بنيت مشى. ماشي مشكل، ولكن غادي نبقى نتقاتل، لان كما قلت لكم هذه والله ما كنعتبرها قضيتي بوحدي. هادشي خرجت من هذاك. ما بقيتش في هذاك البعد الصغيور ديال قضيتي انا، راني تحكرت، راني تظلمت، حكموا عليا، خصني annuler هذا الحكم. لا، وليت دابا ما يمكنش هذا الفساد في هذه البلاد، ماشي دابا راه من الاول. ما يمكنش هذا الفساد في هذه البلاد، ما يمكنش تبقى هذه الحقره، ما يمكنش تبقى تكون جالس في دارك تصبح تلقى راسك محكوم عليك بالحبس. ما يمكنش عباد الله نقيسوا العداله، صافي الا قصنا عدالة ما بقى امن في هذه البلاد. ما يمكنش طاقات زويونين يخرجوا pour servir بلادات اخرين ويخليو بلادهم. ما يمكنش الغني ديما يتعدى على الفقير، ما يمكنش القوي ديما يتعدى على الضعيف، ما يمكنش نبقاو كلشي ساكت ومخلوع. راه كما قلت لكم le nombre de messages اللي كيوصلوني راه داكشي خيالي ديال الناس شنو كيعانيو من الظلم والحقره. و je pense que moi je vais me consacrer à ça. راه عاد البارح قسما بالله، وهاد السيدة غادي تفكرني، سميتها كوثر، الا كانت كتفرج راه تقدر دير commentaire. البارح راه خرجت من الجلسة راه 4 جالسة في هذيك البليصه في العشيه، مازال في داك l'émotion ديال الجلسه، وداك كانت طالعه معايا واحد la colère، و je عيط ليا un numéro que je connais pas، صدقات une personne ما عرفتش، قالت لي جبت نمرتك، ما بغيتش ندخل في التفاصيل، وسولاتني على un cas عندها في خدمتها، جالسة ما عليها ما بها، تصيفطوا ليها قرار طرد par mail، قالت لي شنو ندير. جاوبتها وعطيتها وقتها parce que هادشي كيهلكني كيضرني. Je pense que غادي نبدا ناخذ، راه الناس اللي كيصيفطوا ليا sur انستغرام راه كنجاوبهم en message privé، mais je pense que je vais prendre ça au sérieux، حيت ما يمكنش اللي مشى دار شي شركة يبدا يحقر على ولاد الناس، يخدمهم حتى ما يبقاش كيخلصهم، تيقول ليه ما عجبكش حال سير في حالك، ويضيع ليه l'ancienneté ديالو ويتعدى عليه، ولا وحده تحرش بها واحد ما بغاش ليه كيصدق مجرجرها، ولا كتلقى واحد عباد الله تدار 59 عام تا وصل بقات ليه 6 شهور la retraite، عاد كيديروا ليه شي فخ باش كيصيفطوه، وكيديروا ليه بحالي هكا un dossier pénal باش يسكت، وكيصدق ضايع في كلشي. راه بزاف، راه ما يمكنش عباد الله، راه c'est trop راه. Bref، donc voilà، زيدوا عاونوني، زيدوا ساندوني، partagez الله يخليكم les vidéos، partagez هادشي اللي قلت، partagez القضية ديالي. مازال الناس خصهم يعرفوها، مازال خص هادشي ما خصوش يتسكت عليه، مازال هادشي خصو يوصل، مازال هادشي ما عرفت ما نقول. Voilà، donc هذه هي مستجدات القضيه، وهذه هي مستجدات هنا فين واصل الظلم، وتا لهنايا واصله الحقره، وتا هنا واصلين الطغاة، وتا لهنا واصل قلة الدين ولكن تحتو كيما كيقولوا بالعربية في مرات باكم. انا معكم الى اخر نفس حتى الموت ان شاء الله.